نفس الرواية، فهمتي ولا ما فهمتي؟ ليش عم تصرخ؟ حبيبتي ما عم صرخ، انا معلي صوتي مشان تسمعيني، عشان واقف بعيد. بدك اختفي، عندك اختفي. لا ما هون دورنا، هون دورنا، هون ما دورنا. خلي هيك كنا حبيبتي نحط علامات على الدروج اللي دورنا فيها. حبيبتي يعني دوري مثل العالم والناس، مو صخرة الشغلة، شوي شوي برواقتك دوري، وكل ورقة افتحيها، بركي ورقة لزقانة بورقة. يعني لو كان موجود كان بين بين كل هالوراق. بعدين تعال قلبي، قل لي لا ايش كل هالوراق؟ خلينا نكبهم. شلون؟ يعني خلينا نكبهم؟ بتعرفي هي شو معناتها خلينا نكبهم حبيبتي؟ معناتها إذا ضاع الوصل بيكون أنت اللي كاببتي، أنت مضوعتي، شنو أنا بحتفظ بكل ورقة عندي، ليش؟ لأنه إلا ما يجي يوم من الأيام وتلزم هاي الورقة. شايفة مثلا هي خرخورة؟ لك حبيبتي، لك هي الجريدة قديش قديمة. هي الجريدة وقت اللي أنا نجحت بالسرتفيكا، هي لك شحوا اسمي أبو الهنا توكلنا. لكان كله مخبي حبيبتي بيتزا. هلا مثل هي الجريدة لزمت انه ارجيتك اسمي، لو ما كنت لقيتها ما موجودة كنت شلون بدي ارجيكي اسمي؟ مزبوط ولا لا حبيبتي؟ تتذكري خيره من 15 سنة اللي حاكي لك انا انه اشتريت وقتها، مو اشتريت، دبرت قنينة، طبعا اشتري يعني بس دبرتها تدبير قنينة غاز لامي وقتها، اناني غاز مثل هلا من 15 سنة بتكون هلا القنينة تختخت ليكي وصلة. ايه وش لزومه؟ كأنه هلا. أبو الهنا لما يكون الوصل عند أمك. يا رب تلاقي، يا رب تلاقي. أبو الهنا قلتك تلاقي؟ أكيد إذا كان عندها ما بضيع، شلنا أمي مرتبة خيره وأنا طالع لأمي. إيش قصدك أبو الهنا؟ يا أمي. شو بك؟ لقيتي أمي؟ ما بعرف، شوف هذا هو أبو الهنا. هو امي، هو الله يسلم الايدين، ما قلت لك عند امي ما بضيع شيء؟ انتوا ليش جايين نصاص الليالي؟ كنت استنى لبكره الصبح. والله يا امي ما اجاني صبور لاطمن على الوصل، شني نكدت البيت انا وخيره، إنا كنا نلاقيه عبس، قلنا لحالنا بجوز يكون عندك. يلا خيره امشي. عدو بكير. والله يا امي لازم فيق بكير مشان اكون بمقسم الهاتف مع دوام الموظفين مشان لحق اخذ دور. ايه تقبرني. يلا رضاك يا امي. خود. تصبحي على خير. مع السلامة، تصبحوا على خير. ديري بالك عليه خيره. قال حيركبوا له التليفون. قال. خرخورة حبيبتي. ايش في ايش في؟ حبيبتي قومي، مو شنو، مو جايني نوم يعني، قومي سايري لي شوي. عبود جاك شيء؟ لا انا عم جاك شيء. لك حبيبتي بكره حيركبوا لنا التليفون، وكيف قدرانة تنامي ما عم بفهم انا. اتركني اتركني تلفانة. ما عدنا حبيبتي بحاجة لا ابو اسعد ولا غير ابو اسعد، راسا امي تتصل فينا بتدق لنا لهون البيت، يعني بترفع امي السماعة بالبيت، بتدق الرقم، بيرن عنا، راسا انا برفع الو، لا برفع الو، اهلين يا امي، اهلين حبيبتي، عرفتك من رنتك يا امي. فهمتي كيف خير؟ صحيح خير. وعلى ذكر ابو اسعد، اليوم انا وراجع على البيت كانه لمحني، يعني انا عملت حالي ماني شايفه وطنشت، حطيت راسي بالارض ومشيت. ماني مصدق امتى نقبض الجمعية مشان نوفي دينته. يا خير حبيبتي، برايك حطه على هي الكومدينا ولا على هديك؟ لا لك بنحطه بالنص بيناتنا عشان بركي اجاكي اتصال بالليل او بدك تحكي مع حدا، هون بنحطه. خيره يا خيرو حبيبتي، خرخورة فيقي شوي. خيرو لا لا وقفي وقفي، لا لا تقلبي حبيبتي، لسه ما حطيت طراحتي. تصبحي على خير. خيرو. الو، غلطانين يا اخي، لا تزعجوا العالم بالليل، غلطان. بس ما تنسي خيرو، يعني تدقي الاسماعيل مشان يعمل لي اجازه اليوم، واذا يعني كم مرة من ساعة لهلا قلت لي ها خلص فهمت، بقول له يعمل لك اجازه اليوم، واذا سالني ليش بقول له انت بالمقصد مشان التليفون. شو بك يا خيرو، كنك نعسانه حبيبتي يعني؟ إيه طبعا نعسانه، ليش خليتني انام انت؟ على طول هيك اذا انقرأت بشغله. على كل حال حبيبتي هلا تاخذي لك غفوه بالدائره، ومن هون للظهر باذن الله باذن الله يعني بيتركب التليفون بدي اقول لك على الشغل بفيقك. okay حبيبي يلا امشي. اللي ما له اسم بالقوائم يراجع مكتب العقود ويعمل مذكره. هذا شو انت لسه ما اجى دورك، عم نركب 76 بس. احيط. تفضل حطنا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عمير معروف، وين بلاقي اسمي يعني؟ شو اسمك انت؟ ابو الهنا توكلنا. توكلنا بالتاء، شوف لي اياه هنيك. شكرا. السلام عليكم. اهلين. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. مرق شي معك بحرف الجيم اسم ابو الهنا توكلنا يعني؟ انا اسمي مالي ملاقيه حتى لاقي اسمه. وشك على المكتب الفني. احيط. توكلنا. احيط. عمير معروف. وشك على المكتب الفني. احيط. يلا بالدور يا بالدور. على الدور. هات لشوف، اعطيني. مبروك طلع لك تليفون، بدنا اكلة لبنية. ها احيط على المكتب الفني. احيط بالدور. حبيبي عم نقول شوف اسمك بالقوائم وخذ رقمك وبوشك على مكتب العقود. احيط. طلعت على اسمي بالجداول ما لقيته لا بالتاء ولا بالجيم. إيه معناتها ما اجى دورك. مع انه يعني نحن من جماعة ال 76 يعني طلبي مبسوط. هلا شفته بالتاء وما لقيته؟ كله ما لقيته. طيب اذا عندك مشوار روح اقضيه وارجع، بكون شفت لك الطلب. معلش مستنى هون. اصبح روح استنى هنيك. بس يعني شغلتنا بتطول يعني. شو شايفنا عم نلعب عم نشتغل؟ لك حبيبي احط على الحيط لهنيك. ليش وعدت مرتي يعني انه اول ما بتركب تليفون دق لها على الشغل فيا. ولك بدق لها بدق لها، احط هنيك. اهلا حيدر. مرحبا. مبروك. طالع لك التليفون. تسلموا. بدنا اكلة كبه. ها على راسي. وهي بوسه. راسي. تفضل. لا لسه ما داوم، بعتنا له سيارة تجيبه. بيته؟ عطوني العنوان بس ما عرفت وين. ايه لحظة لحظة لدور لك عليه. هلا كان قدامي بس بحارة بعيدة. ايه لا لسه ما عرفنا عنه شيء، بس قالوا انه كان موظف عنا. انا؟ لا تخافي علي حبيبتي، انا بضل ثابتة هون. صار مارر علي 6 وزراء وانا بعدني محلي. عن سنة حط الاوضاع، حطهم بالممر. حاضر. اي خلود؟ لا عم يسالوني وين يحطوا بوكيهات الورد. لكن حبيبتي هلا بيكتروا المحبين والشاطر بده يبيض وش. اي تعي شوفي، تعي شوفي الوزارة مقلوبة قلب من الصبح. لك هالقصة تعودنا عليها، ما عاد جديدة. ايه. صباح الورد انسة بارعة. اهلين وليد، شو عرفت شيء؟ ايه شو عرفت شيء؟ عرفت كل شيء. ايه خلود، بعدين بحاكيكي. لا لسه ما وصل، بس في شغلة ضرورية كثير. ايه مع السلامة. ايه وليد احكي لي، عود ليش واقف؟ يا ستي أول شيء كان موظف صغير عندنا هون بالوزارة. هي بعرفها، هات غيرها. وحيد لأمه، متجوز وما عنده أولاد. يعني ما بيجي؟ ايش بعرفني؟ يعني أنا كشفت عليه؟ بس رفيقي قال لي إنه عم ياخذ دواء مشان الخلفي، بس لهلا الله ما طعم. طيب وقول لي مسموعياته؟ دغري، رجال دغري، من بيته لشغلة ومن شغله لبيته. ايه. إيه شو ايه؟ بس. وحضرتك جاي فرحان؟ هاي المعلومات عرفتها عن طريق الهاتف بس، لكن رفيقي اللي نقل لي كل هالاخبار وعدني اليوم بعد الظهر، ومنه راح افهم لك كل شيء. الو وصل؟ يلا وليد وصل، وصل سيادة الوزير. تفضلي. ملأ السنابل تنحني بتواضع. تواضع، تواضع، نعم سيدي. ملأ السنابل تنحني بتواضع، والفارغات رؤوسهن رؤوسهن، رؤوسهن، نعم سيدي. ملأ ملأ السنابل تنحني بتواضع ضعين ضعين، نعم سيدي، نعم. ملأ ملأ السنابل تنحني بتواضع، والفارغات رؤوسهن سهن شوامخ، سهن شوامخ، نعم سيدي. سهن شوامخ، سهن نعم سيدي. سهن شوامخ، سهن شوامخ، نعم. ملأ ملأ السنابل تنحني بتواضع، والفارغات رؤوسهن شوامخ. شو اسمك انت؟ عباس سيدي، عباس. ملأ ملأ السنابل تنحني بتواضع. عباس شو؟ عباس، عباس سيدي. ملأ ملأ السنابل تنحني بتواضع. شو بتشتغل هون؟ مدير الشؤون الإدارية سيدي. ملأ ملأ السنابل تنحني بتواضع. قديش صار ماضي من الدوام على ملأ؟ سيدي. من وين؟ سيدي مدراء الوزراء سيدي. بتحب تتعرف عليهم سيدي؟ تفضل سيدي، شرفوا شرفوا سيدي. أستاذ مدير الحركة سيدي. حركة حركة سيدي، حركة حركة سيدي. الأستاذ وليد يا سيدي. وينه؟ ليكو سيدي. ليش هو الطول كله لك يا ابني؟ شوف على هالطول وعايش ومبتسم للحياة. وطي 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 كمان. هذا الإسراف والتبذير بالدوائر ما بقى بدي إياه، كلكم بطول هالشهم هذا، كلكم بطول هالشهم. تفضلوا. نعم. أستاذ مدير المرآب سيدي. مرآب. مرآب، نعم سيدي. مرآب. مرآب، نعم سيدي. أستاذ مدير العلاقات العامة سيدي. علاقات عامة. نعم سيدي، عامة. مدير الشؤون المالية يا سيدي. مالية. مالية يا سيدي، مالية. رئيس الديوان يا سيدي. ديوان. ديوان، نعم سيدي. سيدي مدير القانونية يا سيدي. نية. نونية. نونية، نعم سيدي، نعم سيدي. أبو سمير سيدي، أبو سمير. سمير. الخبير يا سيدي. هذا كثير جائر. الخبير. وطي وطي وطي. شلاين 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 هايل هايل. بدي إعراب. إعراب شو سيدي؟ أول كلمة ملأ. ملأ. شو ملأ؟ ملأ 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 ملأ. فعل ناقص. ملأ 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 ملأ. جزم. جزم جزم. ملأ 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 ملأ. ملأ السنابل تنحني بتواضع، والفارغات الفارغات رؤوسهن جوانح. أنا ما بيهمني شو بتشتغلون، بيهمني إعراب ملأ قبل نهاية الدوام. عندي إياه أهم من كل شيء بتشتغلوه. نعم سيدي، نعم سيدي. من هذه؟ بارعة يا سيدي. من هذه؟ بارعة يا سيدي. المكتب بانتظارك، تفضل. إن شاء الله إلهي دايمة، والله يعلي لك مراتبه كمان وكمان. اختي ام رامي تقبريني هون مختصر خانم، لهون لهون حديث. ايه شايفتها. ليك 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 على يميني. شايفتها تقبريني، شايفتها. ريتو ألف مبروك إن شاء الله. إذا خيل عينه بيستاهل تقله. إلك كان بيستاهل، إيه والله زينة شباب الحارة. شوفي اختي، أنا نادرة على قلبي 7 أيام ضل واقفة فيهم ليلا نهارا، والحمد لله رح أوفيهم لك. ألف الحمد لله يا رب. يلا دقونا شوي، خلينا نغني لنا شي غنية. يلا غني لنا غنية من عندك. والله مرشحة. معلش معلش، والله ما حدا يلا معي روحي. يلا يلا. ميل يا غزيل، ميل يا غزيل، ميل. ميل يا غزيل، ميل يا غزيل، ميل. ايوه. ميل لك ميولي، ميل لك ايولي. ايوه. ميل لك ميولي. ايوه. ميل لك ايولي. نسقك فنجان قهوة. ميل. نعمل لك تبولة. ميل. فنجان قهوة. ميل. نعمل لك تبولة. ايوه. نعمل لك يا غزيل، يا غزيل. يا غزيل، يا غزيل. دايما من الخير. صحتين وهنا. عبال ما نشربها لما بيصير ابو الهنا رئيس وزراء. لا حبيبتي، كفينا وزير، ايش مفكرة الوزارة يعني هيك شغلة سهلة وهينة؟ لا. ها؟ ان شاء الله الجمعة على خير. اهلا وسهلا استاذ. اهلا، تفضلي تفضلي. ان شاء الله جايين تباركوا للست ام الخير. مبروك مدام. الله يبارك فيك، يعني بالحقيقة هو ابو الهنا ما كان. لا، انا قصدي مبروك الك. لي انا؟ طبعا قررت الإدارة تعيينك مديرة إدارية للدائرة. أنا؟ إيه، ملفت أظهر إنك أنت أكفأ الموظفين لهذا المنصب. إيه شكرا كثير أستاذ. عفوا عفوا. سلامي الحار للسيد الوزير. أنا بالأول لما سمعت اسمه بالأخبار قلت يمكن اسم على اسم، لكن لما اجت السيارة واخذته اليوم عرفت انه هو. وهي 3 كيلو رز. بس بيني وبينها ابو الهنا صار له غاطط كم يوم، انا قلت يمكن مشان الحساب يعني. الله يلعن الشيطان، بتعرف الواحد اوقات تجي افكار ما بعرف شلون، بس بدك الحقيقة ابو الهنا مو سهل، مو سهل بنوب. المهم يا ابو اسعد ما قلت لي شو بدي اعمل انا؟ بشو؟ لك ما حكيت لك لما اجتمعنا بلجنة البناية يوم الاثنين الماضي تلاسلنا انا وابو الهنا، ويعني انا هلا خايف لقوم يعمل لي مشكلة بعد ما صار وزير. ايه لك ايه بقول لك صار وزير. هو لا شو انا ماني خايف. ليش لحتى خاف؟ صحيح انا جبت له خصم 5%، بس هو يعني كان يتاخر، الحق عليه هو. شو بيعرفني؟ شو بيعرفني انه بده يصير وزير يا وداد؟ منين رح يجي على بالي انه الحكومة رح تنكش اصغر موظف عندي بالدائرة وتساوي وزير؟ وانا كل يوم بيسمعوني في تبديلات، في تغييرات، في قال اسمي على طاولة الوزير، والناس بيسمعوني انه بدهم يطوطوا لي. ايه طالعوا الناس اللي بدهم يطوطوا لي وصار وزير. شلون؟ كيف؟ تمام. لك شو هالحظ اللي له؟ قال ما له حظ لا يتعب ولا يشقى. يعدمني اياها الزهور، من ساعة ما شفتها ما شفت الخير. أخي كعبة مدور علي، لولاها هلا أنا كنت مدير عام أو شي شغلة. مناف ومفيد أحسن مني. آخ إيه أنا بقبل كون عند منه بوفجي، ما بزعل. بدك بدبر حالي. أبو الهنا وزير ولي ولد. مرحبا سيران. اهلين تركي. قولي لي شو اعمل يا وداد؟ اتربطت ايدي. وصل بوكيه الورد استاذ. دخلي يا رولا دخلي. حاضر. لا وداد لا، هي رولا ما عندي حدا. خليكي معي خليكي معي هلا بفهمك. حلو استاذ؟ ايه ايه منيح كثير ظريف، بس وين اسمي؟ استاذ لم علق carte visite عليه. ايه والله carte visite وين محطوطين؟ بتدريش؟ تحتاني تحتاني شوفوا استاذ. ما في. انا وينهم؟ ما في. طيب اطلعي وهلا بنادي لك بلاقيهم بعطيك اياه. ماشي استاذ تفضل معي. الو وداد. لا هي رولا جايبه بوكيه ورد يلي رح ابعث له اياه باسمي. لك شو لمين؟ لابو الهنا. شبك؟ شو الصوت عندك؟ اه؟ مشغلة الدش بقى؟ طالع فيلم؟ لمين؟ لمحمود عبد العزيز ونور الشريف. هلا بلاش. احكي لي احكي لي احكي لي شو عم يصير؟ لا دهن واحد بالطين. ايه وبعت له اياه؟ لا لسه دخلت له اياه الانسة رولا على غرفته وقال لها اتركي لي لاقي الكرت، كرته يعني حاكم مضيعة استاذ. كيف شفت لي اياه؟ انا كنت طلعت ورا الانسة رولا، نطيت بديك النطه كشفت المكتب، مكتبه وسع كثير. ولك اسماعيل عم بسالك عن البوكيت، كيف شفت لي البوكيت؟ مهول مهول البوكيت استاذ، انت ما رح تبعت له مثل منه؟ والله يا اسماعيل ليك انا عم فكرها، الصراحة انا وابو الهنا ما كثير طيبات. استاذ ما بدها تفكير، انا لو كان معي 100 ورقة كنت هلا بعثت له بوكيت ورد. استاذ عفى الله عما مضى والواجب واجب، نحن اولاد اليوم. اسمع السيرة صحيح مالك فيها بس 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 يا اسماعيل لا بقى تضل تقر يا اخي، يا لطيف شو بتقر؟ سوق هي 2000 ليرة، بعاد بوكيت باسمي بوكيت باسمك. سوق بكفوا؟ بكفوا استاذ بكفوا، بس ما فيني ارجع لك منهم لانه الورد غالي وحالتي حاله. بسيطة يا اسماعيل. سوق هي 500 ليرة بحتر فيها، اشتري شيء اغراض للاولاد. كبير كبير يا استاذ كبير كبير. روح له يا لطيف شو بتصرخ وبتعيط؟ قلتي لي اسمك عباس. عباس استاذ نسيت انا بارعة. هاي بارعة. عباس ذاك تبع ملقا. ملقا شو هاد؟ هي قرار شق طريق من الاوتوستراد لفيلا سيادة العميد. ايوه اصبح مع عدم موافقة رأسا. عدم الموافقة. بحب من عدم الموافقة. أستاذ. والله العظيم. هي لسيادة العميد. إن شاء الله تكون لسيادة العريف. لك معقولة ولك يا بارعة، يعني أنا وافق على شق طريق يستفيد منه شخص واحد، بينما عندي 1000 ضيعة ما لهم طرقاتهم غيره. يلا يلا ولا وقفي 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 أكثر ولا راسا. هلا أنا بدنا نرد يا بارعة، أنا اللي عم بيرن. أستاذ هذا والله بيحتار الواحد، بيحتار إنه هلا كم ببعت أنا بدي رد عليه هذا. ألو يا ألو، نعم نعم، أيوه أنا سيادة الوزير. يا هلا يا هلا، الله يبارك فيك يا أخي. نعم، لا والله وظائف شاغرة ما عنا، صعب لأنه عندي شي 1000 موظف ما لهم شغل يا حبيب قلبي. ولك إذا أنا وزير ومالي شغل كيف بدي أقبل بلاوي جديدة؟ أي نعم، حاكي غير وزارة بركي بيدحشوا لك يا إن شاء الله. عرفتك والله عرفتك، لك يا أخي من صوتك عرفتك. أنا أصلا المنصب كله مالي سائل عنه. الله معك. نشوف غيره. شوفي أنا. وهذا طلب دفع فاتورة هاتف لمدير قسم الداخلي. والله العظيم يا بارعة، أنا أول يوم اللي بالوزارة راح يدوخوني لك يا بارعة. معقولة نص مليون ليرة فاتورة تليفون لدورة واحدة لرئيس قسم واحد عندي بهالوزارة؟ والله يقول لك عم إذا هذا قر بنص مليون ليرة إمتى عم يشتغل؟ معلش معلش، على كل حال بهمك أمره هذا؟ ايه استاذ بهمني. تكرم عيونك وعيونه لك يا بارعة وعيون عباس، مع عدم الموافقة، وتصرف من رواتبه والبراني اللي عم يطلع له. شو حاطة كالونيا بارعة؟ كالونيا؟ استاذ كريستيان ديور مو كالونيا. كريستيان مين يعني كريستيان عباس يعني؟ لا شو عباس استاذ؟ برفان برفان. يعني الوزارة ما عرفت غير عباس لهلا. كبارحة اوقات انا لما عم برن التليفون ما عم بعرف على انه بدي جاوب، ليش حاطين 4 بس؟ استاذ هدول الأربعة خاصة فيكم، لما بتكون عم تحكي على هاد واجاك مكالمة بيعطوك هاد. ايوه، واذا عم بحكي على هاد وهاد اجى مكالمة بيعطوني على هاد، اذا بيعطوني. طيب اذا عم بحكي على هاد كيف بدي احكي مع واحد ثاني يعني؟ ما معقول. الله انت بارعة يا بارعة، انت بارعة. على كل حال الله يرضى عليك يا بارعة، خليهم بكره يشيلوا هالاربع تليفونات يخلوا لي تليفون واحد ويركبوا لي واحد ببيت ابو الهنا توكلنا، واثنين رجعوهم على المواصلات. استاذ استاذ البريد. والله اذا كان البريد كله هيك من هالنمره بلوك يا بارعة، انا هلا مضطر روح اعمل جولة بمديريات الوزارة، فخلي يجهزوا لي السيارة. الله يرضى عليك يا بارعة. بارعة بارعة، لا لا بارعة، انت ملعونة بارعة. ايه لا لا، ضرب محمود عبد العزيز. لا وداد، ما قلتي لي لهم كانوا صاحبي على شط البحر. ايه حامل الشنطة. لا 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 لا. ايه استاذ أقولها بس. ايه استاذ، مو شايفتيني عم تابع الفيلم بس؟ ايه لا قوصوا استاذ، خلص الفيلم يعني. طيب اقلبي على تونس وداد، على تونس، شوفي لي شو فيها. استاذ ما فيها شيء. طيب على المغرب كمان ما فيها شيء. طيب دوري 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 ورجعي اتصلي فيي، عم استناكي. شو لا لسه كل ساعة والثانية بتنطي لي، مالك شايفتيني مركب الدش جديد وما فرحت فيه، شو في؟ استاذ اتصلت سكرتيرة السيد الوزير وقالت انه السيد الوزير جاي جولة تفتيشية لعنا لهون على الدايرة. ليش ما قلتي لي؟ عم بدي اقول لك ليش ما قاطعتيني؟ شو بدها؟ امتى طلع؟ ما بعرف. ايوه، الو وداد. ايه بالله لمرفت امين بالارتي. أبو برجو؟ نعم سيدي. أنا مين؟ ولو أبو الهنا توكلنا. الوزير. تحياتي سيادة الوزير. وين السخانة؟ سيدي ما في، بطلناها بطلناها العادة. كل شيء تمام سيدي، كل شيء تمام. هي باسم مين؟ اسم سيادتكم سيدي. وأنا داومت لحتى تحطني مداوم؟ هلا جيت. سيدي بتضل هون لازم. مع اللي لسه ما داوم. أمرك سيدي. تفضل. إذا كل هدول لسه ما اجوا، مين مداوم؟ سيدي رح نبدا جولتنا من عند ابو علي لنشوف على مين عم يتنصت. على مين عم تتنصت؟ غيداء عم تحكي مع سحر. شو الموضوع؟ مشان جوزها. شو اسمه جوزها؟ هشام. سمعنا لنشوف. احترامي سيدي. احترامك سيدي؟ ما عم تصدقوني مو؟ بكره بفرجيكم بعيونكم. وين ابو اكرم ليحكي لكم كم مرة سافروا طيارات؟ شو بكم ما يكونوا مصدقين؟ ما لا تفتكروا صار وزير، لسه بس تشوفوا دينورو طيارة اول بالثانية كمان. لك شو بكم؟ شو في وراي؟ حبيبي ابن حلال، هلا كنت عم بحكي لهم كيف كنت تضربني كل طيارة اقوى من الثانية. احترامي سيدي. شفتوا؟ شفتوا ما قلت لكم؟ شفتوا؟ ولي أنا خايف سيدي، أنا بعرف بده يحط داب ودابي. نعم في مشكلة شخصية بيني وبينه من وقت اللي كان موظف. أي نعم سيدي، هذا التقرير اللي رقعته إياه ورفعته لسيادتكم. يعني ما خاف سيدي؟ طمن بالي سيدي، احترامي سيدي. كم سندويشة صرت آكل اليوم؟ 7. وين عم يروحوا؟ شو بتاكل لبرا؟ لا بشرب قازوز. أبو الهنا، أبو الهنا. عاش عاش السيد الوزير أبو الهنا، توكلنا به. عاش عاش عاش. شكرا وستني عمرو. تفضل. حاضر سيدي حاضر. أنا جاي بزيارة سرية مفاجأة. حاضر سيدي. ما بدي حدا يدرى. حاضر. حبيت أعيدها لشوف بس بصوت واطي. عاش أو عاش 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 يا سيد أبو الهنا، عاش يا سيد أبو الهنا، توكلنا بك. أبو أكرم. لا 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 تخاف يا ابني، انا صحيح وزير بس بضل منكم واليكم والسلام عليكم. الله يرضى عليك، بعقلي على الموظفين اجتماع عند الاستاذ مناف. حاضر استاذ. بدي معك 1000 ليرة. 1000 ليرة؟ قديش بدفترك، قديش لك عندي؟ المعاصر. لا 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 يا ابني، لا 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 احكي، انا مو مثل بعض مسؤولين باخذ وبطنش، احكي. 450 ورقة. 500، خلي 50 دينار. يا لطيف على المصيبة، شو اعطيني 500 ورقة، 500 ورقة وأعطيني 1000، له معي 450، شو بدي سجل عليه؟ بس يا لطيف وزير. تفضلوا. شوف شو هذا اللي عم بيلزق لك يا ابني؟ عليك يا سيدي. خذها للاولاد يا ابني. حاضر سيدي. تفضلوا. أبدأ بالسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جميعكم يعلم أني خبير بمفاخيت هذه الدائرة التي ترعرعت بها. هيك يا منى؟ نعم سيدي، نعم، ترعرعتم في مفاخيتها وترعرعنا في كنفكم نحن. لذلك آثرت أن أقوم بجولة التفقدية في الدائرة التي ترعرعت بها، التي ترعرعت بها، التي ترعرعت بها، قبل أن أصول وأجول في باقي مديريات الوزارة الأخرى، ولكنني للأسف لم أكتشف إتلت جديدا. كله على خبطة ايدكم، قصدي على حطة ايدكم سيدي، نحن ما غيرنا شيء، لا تشرفوا. لا. يبقى السؤال، لماذا جمعتكم؟ كيف عملت؟ بدك تعلمني اياها بالوزارة ها؟ لماذا جمعتكن؟ عجزنا لكي أنبئكم، لكي تنبئنا بأنني قررت، نعم، أن أجري، نعم، بعض التعديلات والتنقلات لكي أرفع من وتيرة العمل في الوزارة التي ائتمنت عليها. مناف، وضاع العمر يا ولدي. عاش أبو الهنا توكلنا! عاش عاش عاش! عاش أبو الهنا توكلنا! عاش عاش عاش! عاشت التنقلات! عاشت عاشت عاشت! عاشت التعديلات! عاشت عاشت عاشت! طواتوا له طواتوا له! طواتوا له طواتوا له! طواتوا له طواتوا له! طواتوا له طواتوا له! زمالوا له زمالوا! خروس. مبروك استاذ مفيد، صبرت ونلت. الله يبارك فيك يا اسماعيل. كبير. عاش عاش السيد الوزير. اول هلا بيك. عاش عاش أعلى. عاش عاش أبوي. وينك لهلا؟ سيدي كنت روح واقف على الحيط وارفع رجلك اليمين، اللي اليمين اللي بتاكل فيها. لوين النقلة سيدي؟ لوين؟ مهلا، لم أطوط لأحد بعد. نبدأ بإسماعيل ذلك الطفل الوديع اللي كان يضربني طيارات وعمل رقبتي مهبط لطياراته، منقول على المسلخ. أما مفيد وأبو علي فأدنيهم أكبر من حاجة الوزارة. شو رأيكم بالنقل لقسم الاستماع والتنصت بالإذاعة سيدي؟ أما رولا دلوعة المدير فحابعتها مع بارعة الوزارة بمهمة اطلاعية لدور المكياج وعدة سلمكي العالمية ببنغلاديش. نأتي إلى فتون. أي نعم فتون. ألو نعم، أهلين وداد، شكرا. قال المدام خلص الفيلم على الRT ومحمود عبد العزيز أخذ لنا ديال الجندي. الله يوفقك يا وداد، الله يوفقك يا وداد. أبو الهنا المكبر، أبو الهنا المكبر، سامحنا وأنت الوزير، سامحنا وأنت الوزير. أبو الهنا المكبر، أبو الهنا المكبر، سامحنا وأنت الوزير، سامحنا وأنت الوزير. يا ابني بس بس، أنا ما بحب مشاهد بدع. تفضلوا لشغلكم يلا. أبو الهنا، أبو الهنا، أبو الهنا، أبو الهنا المكبر. على مديرية الشؤون الورقية. ايه الو، ايه امي، هلا هلا. ايه والله ما شو بدي اعمل يعني، هلكان تعبان، شو بدي اسوي؟ يا ريت يا امي توطي المسجلة شوي، ما عم اسمعك منيح. ايه لا كاسة شو؟ محلاية. الله يحلي ايامك يا امي. ايه والله عندي 4 تليفونات هون ما معي. شو مين؟ عم اقول لك سميحة خانم بتسلم عليك، قال بدها تليفون تاني. سلامة فهمك أبو الهنا، سميحة خانم أشغالها كثيرة ومحبينها كتار وأفضالها سابقة. الله يكرمك تقبر قلبي. وأم سناء يعني حاكتني مشان ابنها، بركة بتتحش ليا بشي وظيفة. حاكم المسكين صار له 5 سنين راقد من دايرة لدايرة وكل واحد بلحوشه شكل. لك شو مين ام سناء؟ ام سناء اللي بتخربط فيها وبتقلي ام اديب خالتي، لا عموي، ايوه هي بذاتها. شو؟ عندك اجتماع مدراء تقبرني؟ روح الله يعلي مراتبك وينصرك على كل من يعاديك. يقبرني قال سلمي لي على خالتي سميحة خانم. ايه تقبرني وهي بتسلم عليك، هي كانت بدها تحكي معك. ايه ماشي مع السلامة تقبرني. قال عنده اجتماع لم المدراء مشان يجتمعوا. ايه منيح. أنا جماعتكم باعتباركم رؤساء أقسام بهالوزارة لأسمع منكم كيف ماشية أمور الوزارة، لكن بدون ما أسمع ومن نظرة واحدة عرفت إنه أمور الوزارة تعيسة. ولك كيف ماشية أمور الوزارة كيف؟ أنا بستغرب وينه عباس؟ أنا سيادة الوزير. تبع ملقا. ملأ السنابل تنحني بتواضع والفارغات رؤوسهن شوامخ. لا تعال انت شهم، انت تعال تعال شوف، تعال انت انسان عظيم. انا بهنيك يا ابني. واقف شوف، واقف واقف كمان، هذا اخر شيء عندك؟ شوف شوف انا شوف، انت انسان شهم يا ابني، كثير شهم. شو بيشتغل هذاك؟ هذا مدير عندي سيادة الوزير. روح وقف لي جنبه لشوف، اعطيه لي قياس. هلا هذا الشهم، هذا الرجل الشهم نعم سيدي. عم يقوم بوظيفته منيح؟ نعم سيدي. يقوم بواجبه منيح؟ نعم سيدي. مقصر شيء؟ لا ابدا سيدي. طالما هذا الطول كافي ليقوم بواجبه ووظيفته، لشو هذاك الطول؟ مشان شو؟ ليش لك يا ابني؟ إذا كان هذا الطول كافي الوظيفة، ليش عم تجوا بالطول الكامل؟ لشو الهدر؟ إمتى بدنا نخلص الهدر بهالوزارة هاي؟ مش حرام عليكم؟ روح انت، هذا شو بيشتغل هذا مدير الشؤون الاقتصادية يا سيدي. كثير اقتصادنا مفرع لحتى نتالي الطول. روح اعطيه القياس، روح اعطيه القياس. والله العظيم ايه كمان كمان لك يا ابني. هذا هو. من بكره الصبح بتوقف لي على باب الوزارة، ها؟ فهمت؟ كل واحد مو على قياس بترجع لي اياه على البيت، انت مسؤول عن الاطوال بالوزارة. تفضل تفضل، تعال جنبي، تعال تعال. عظيم انت. شكرا. من وين جايب هذا؟ سيدي. نعم. في إلي كلمة لو سمحتوا سيادتكم. تفضل تفضل. ما لا ما لا. السنابل تنحني بطوع. خلص بس إذا هي الكلمة فهمتها ما عاد بدي، بس خلص. إننا في وزارتنا نرحب بسيادتكم أجمل الترحيب، ونرجو في عهدكم الميمون أن تتطور وزارتنا وأنتم على رأسها. أنت محظوظ محظوظ بهالطول والله. لكن نرجع نشوف شو في قدامنا. حسب ما قريت على انه هون مخصص للوزير موضوع السيارات الوزارة، مخصص للوزير، الوزير يعني انا، 5 سيارات، مدير المالية سيارتان. شو بحط كل رجل بسيارة؟ والله انتم مو فظيعين انتم. المهم مجموع سيارات الوزارة، سيارات المديرين بالوزارة 75 سيارة، بينما باص واحد لباقي كل الموظفين. معقول؟ لا لا ملا. وينه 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 مدير المرآب وينه؟ بلا أنا محمود، اسمي محمود سيادة الوزير. ايوه أنا هذا الباص هون عم يكفي كل الموظفين هون؟ معطل الباص من 6 أشهر، طالبين بواجي بس عم نستنى نتيجة المناقصة. البركة فيكم سيادة الوزير. لا ما لا لا لا، حتى البواجي بدكم تدنوا نفسكم وتاخذوا عمولة. الله يسحب بواجيكم كلكم. المهم بس سيارات المدراء شغالة كلها؟ كلها سيادة الوزير. كلها شغالة. ها فظيع انت، فظيع انت. هلا رايح ما في سيارات شخصية ابدا، حتى سياراتي بتسحبوهم وبتحطوهم تحت تصرف الموظفين، بيجيبوهم الصبح ويرجعوهم الظهر، وسعري بسعرهم. اذا ما زاد لي محل انا بجي بالسيرفيس، ما هي بهدله بس انا مبهدل، شو بدك تعمل؟ وسيارات الوزارة بباتوا بمرآب الوزارة. شو مفكر حاله؟ ما بياخذ سيارتي لو تطلع عيونه بالطول وبالعرض. واذا كنت بهالطول يعني شو مفتكر ما حدا ورانا؟ كلهم بالبداية أول ما بيجوا بيعملوا هيك، لا تخاف. شو عم تمرمر أنت يا ولا؟ صار أيامك يا أستاذ. إيه نقلني على الديوان. ما داوم، لا ما داومت. نعم ما داوم. ايه ايه بيجي لعندك، ايه بيجي لعندك على الوزارة. اصلا ما عاد قلنا حدا من بعدك يا استاذ، كل واحد بيتمقطع فينا شكل. ايه تصور تصور بيقول لي حتى كولونيا، حتى كريستيان ديور، حتى شم شميت استاذ. ايه خلص جاي لعندك. هات نشوف يلا. عباس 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 ملأ ملأ. اسمك عباس لازم تعبس انت تضل ضحكان. عباس تفضل سيدي تفضل. شو هاد شو هاد عباس؟ 750 ألف ليرة ثمن مفروشات جديدة للمكتب. يا فلاس، كم قلتوا هدول عباس؟ 6 قلاطة يا سيدي. رخيص المحل هذا، منين مستهتين عليه؟ دلونا عليه بركي نشتري من عنده كراسي الحمام تبعنا. ايوه، لمكتب مين هدول؟ لمكتب سيادتكم سيدي. هي اجتهادي سيادة الوزير، يعني مو حلوة بحق الوزارة الجديدة يبقى الفرش القديم، مو هيك يا جماعة؟ طبعا يعني موافقين كلكم، يعني في اجماع على الموضوع هذا، ولا اجماع على بدكم كلكم. ايش دخلك هلا الفرش القديم قديش صار له هذا؟ يعني من الوزارة الماضية من شي 6 اشهر تقريبا سيدي. شوفوا هذا احسن من فرش بيتنا. هي بس هي عباس. نعم سيدي. ملا سلامي ما حوافق لك عليها، ها، لانه حاضر سيدي، تفضلوا سيدي. هلا والله قديش راح عليك بهي الصفقة الأولى. حبة حبة. نعم سيدي. تفضلوا سيدي. شو لمين لمين مين نسيانه؟ انت نسيانه تبعاتك هدول نسيانه؟ لا لا سيدي. لا اكيد ما يكون حدا من الشباب هدول، حدا نسيانهم هون هدول. لا جد يعني ما اللي له ياخذهم يعني لك هدول. اكيد لك اللي يكونوا ليك. هذا اللي بضل ضحكان دائما، ما بعرف ليش سعيد دائما اذا ما عم يسرق. شو السعادة، سر السعادة الدائمة تبع لك هدول؟ اكيد مو لك ولا لك ولا لك انت، لك. لا مو الي سيدي. لا مو الي سيدي. لا خذهم. صدق مو الي سيدي. لك انت شو اسمك انت؟ ها؟ ابو سمير سيدي. ابو سمير؟ نعم سيدي. شو اسمك؟ عيد عيد. ابو سمير سيدي. هلا ابو سمير ولا ابو سمير؟ ابو سمير سيدي. ابو سمير، وعاشت الاسامي يا ابو سمير. هذا القياس، هذا القياس، ارجيه ابو سمير، ابو سمير، ابو سمير، ابو سمير ارجيه. لك هذا؟ ابدا سيدي. لا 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 ابدا يا سيدي. خلص مو لحنا، مو لحنا هدول. يعني انا ما بصير يعني. اعوذ بالله سيدي، مو لي. اكيد مو تبع ملأ جيبته سيدي. معناتها الي بدهم يكونوا الي، ها الي يكونوا الي، الي اللي من الاول تحيرنا. خلينا على جنب بس نشوف لايش هدول. هدول يا سيدي عربون شراء صفقة جديدة من كمبيوترات لمديريتنا في حلب. بدك ما تاخذني اياها، ما حوافق لك عليها يا عباس. ليش سيدي؟ لانه قد ايش صار عليك؟ بتعرف ليش؟ ليش سيدي؟ لانه اذا الكهرباء بتنقطع يوم ايه ويوم ايه، على ايش بدهم يشتغلوا الكمبيوترات؟ عباس. ملا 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 السلامة سيدي. شاف سيدي، هيك سيدي. يا عباس، انت عباس تمام سيدي. شو هي سيدي؟ موافقة بشراء 3000 متر قماش خام لزوم لافتات الشوارع سيدي. 3000 عرض ولا عرضين؟ عرضين سيدي. عرضين، 3000 متر عرضين بكفوا الباسات لنص المواطنين. لك يا عباس. طيب يعني ليش اللافتات؟ سيدي هي بمناسبة عيد ميلاد مخترع الهاتف جراهام بيل. معلوم سيادتك عيد ميلاده بعد 17 يوم سيدي. لا والله جراهام بيل اللي اخترع الهاتف ما هذا قال لي. نعم سيدي، عيد ميلاده. أنا بفضل نعمل نحتفل بذكرى وفاته، بتوزع لي أوزي على الموظفين مع زبدية لبن لكل واحد. ها؟ حاضر سيدي. اللي بعده شو اللي بعده؟ سيدي هو سيدي شريف سيدي. لا سيدي، لا مو هو سيدي. لا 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 عباس، عباس هذا رقيق بده يكونوا دولارات. ولو عم تتعاملوا بالاخضر صايرين عباس. لازم بهذا استرليني يكون الابيض، هذا استرليني. لا مين قايمون لك عباس؟ سيادة الوزير، حبيت ذكرك باجتماع الوزارة بعد نص ساعة. أوه تأخرنا. إن شاء الله نلاقي مواصلات. على كل يا أطفالي الأعزاء، بنعلق اجتماعنا اليوم ونتابعه بكرة بإذن الله بعد صلاة الفجر مباشرة. بارعة تعني رائحة حلوة. عباس أنسة بارعة ما تنسي تلتحقي وظيفتك جديدة بالديوان، بيكونوا بلشوا بالكمام. حيهم حيهم. الو الو الو، لك معقول تليفون وزارة ما بعلق ولا برد يعني؟ الو الو الو، مرحبا خيو، يعني اذا تريد انا بدي احكي مع ابو الهنا. مين ابو الهنا؟ لك ابو الهنا الوزير. قل له مدامته تريد تحكي معه. رح يوصلوني فيه. صبيحة اتركي من ايدك هالشغل وتفتي علي بقى، ايش بك؟ بدي خلصهم قبل ما اروح على البيت. الو الو الو، مرحبا. اهلين. مين؟ سكرتيرته؟ اهلين. ايه وينه؟ اجتماع مجلس وزراء. طيب عيني يعطيك العافية، شكرا. سكرتيرته عليها صوت بخرق البوط. انا بدي اقول له يقلعها. ما بيصير، ما بيصير، بده يطالعنا نحن الكل مقصرين وهو سيادته الوحيد اللي عم يشتغل. ما صار له بالقصر غير من امبارح العصر، بعدين اقل واحد فينا عنده خدمة مو اقل من 10 سنين، هو جاي يعلمنا. وبعدين عمل شغله كبيرة كثير يا جماعة. في عنده سكرتيره بتطير العقل، طول وجمال ورقة بارعه، ما عرفتها؟ يا حرام الشو بكاها ونقل على الديوان. أخي كل شيء إلا أنه الموظفين يركبوا سيارة الوزير، هي شغلة ما تدخل بالعقل. بتصدقوا من وقت ما سمعت هالسيرة لهلأ ما بتروح من بالي. أخي هي إهانة لشخصية الوزير، أي وزير. تصوروا مستخدمي يركب بسيارتي ويقعد جنبي وينعرني بكوعه ويقول لي زيح شوي استاذ. معقولة يا جماعة؟ معقولة؟ تمثيل حبيبي، تمثيل. لو كان بيخاف على الموظفين ما كان طلع 58 عقوبة بساعتين. موظفين حبوا يفطروا فول، شو فيها؟ وكل هالشي مو مهم، شي ما بينحمل يا جماعة. العميد، سيادة العميد ما غيره، طالب شق طريق لبيته بيرفض له طلبه. شو مين مفتكر حاله؟ ولا شغلة تانية، شغلة بتعملنا سمعة وقيمة بالعالم. احتفال بعيد ميلاد هذا شو اسمه، اللهم صل على سيدنا محمد، أخي هذا اللي اخترع التليفون. المهم بيرفض، أخي بده يطالعنا بلد مو حضاري. شو رأيك يا أستاذ؟ أنا مع الجماعة، بس أنتم شو رأيكم؟ ليكو لهلا ما شرف حضرته. أبصر بيكون جاي مع المواطنين بالسيرفيس. هي إهانة إلنا يا جماعة. بصراحة ما له عاملنا اعتبار، وأنا من رأيي يستقيل. فعلا لازم يستقيل. إيه أنا كل دمه ما بيأديني مقابل كل دمعة نزلت من عيون بارعة. بارعة ما عرفتها؟ يا أخي احجروا عليه، عزلوه، لكانت 58 عقوبة بساعتين حدا بيصدقها؟ لا ونصهم من جماعتي. هيا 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 لا صمندي صمندي. هون هون استاذ جنبي. وبناء على مقتضيات المصلحة العامة يعين السيد فرحان عبد الكريم وزيرا خلفا للسيد أبو الهنا توكلنا الذي قدم استقالته من منصبه نظرا لظروفه الصحية. ليش استقلت أبو الهنا؟ حبيبتي يعني أنا قبلت المنصب مشان ندبر لحالنا خط هاتفي، طالما التليفون تركب شو بدي بهالمنصب وجع الراس يعني. طلبي لي أمي. في نيويورك قالت الأمم المتحدة خلي التليفون أنا أعطني. اطلبي. للربع الأخير من عام 1995. ونقلت وكالة الأنباء عن سوزان ميلز مقطوع لأسباب مالية. أبو الهنا توكلنا يا أبو الهنا توكلنا، أبو الهنا توكلنا. آسف. نعم. إيش سهيان خد ما قلت لك اسم بالدفاتر. بس نحن طول بالك، هذا من الست بارعه سكرتيرة السيد وزير. 16. اهلين اهلين فيك وبالست بارعه سكرتيرة الوزير. الا حالا رح يركب بوشك على التركيبات. أن أصول وأجول في باقي مديريات الوزارة الأخرى، ولكنني للأسف لم أكتشف قتلت جديدا. كله على خبطة ايدكم، قصدي على حطة ايدكم سيدي، نحن ما غيرنا شيء، لا تشرفوا. لا. يبقى السؤال، لماذا جمعتكم؟ كيف عملت؟ بدك تعلمني اياها بالوزارة ها؟ لماذا جمعتكن؟ عجزنا لكي أنبئكم، لكي تنبئنا بأنني قررت، نعم، أن أجري، نعم، بعض التعديلات والتنقلات لكي أرفع من وتيرة العمل في الوزارة التي ائتمنت عليها. مناف، وضاع العمر يا ولدي. عاش أبو الهنا توكلنا! عاش عاش عاش! عاش أبو الهنا توكلنا! عاش عاش عاش! عاشت التنقلات! عاشت عاشت عاشت! عاشت التعديلات! عاشت عاشت عاشت! طواتوا له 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 زمروا له زمروا. خروس. مبروك استاذ مفيد، صبرت ونلت. الله يبارك فيك يا اسماعيل. كبير. عاش عاش السيد الوزير ابو الهنا بيك. عاش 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 ابو الهنا بيك. وينك لهلا؟ سيدي كنت روح واقف على الحيط وارفع رجلك اليمين، اللي اليمين اللي بتاكل فيها. لوين النقلة سيدي؟ لوين؟ مهلا، لم أطوط لأحد بعد. نبدأ بإسماعيل ذلك الطفل الوديع اللي كان يضربني طيارات وعمل رقبتي مهبط لطياراته، منقول على المسلخ. أما مفيد وأبو علي فأدنيهم أكبر من حاجة الوزارة. شو رأيكم بالنقل لقسم الاستماع والتنصت بالإذاعة سيدي؟ أما رولا دلوعة المدير فحابعتها مع بارعة الوزارة بمهمة اطلاعية لدور المكياج وعدة سلمكي العالمية ببنغلاديش. نأتي إلى فتون. أي نعم فتون. ألو نعم، أهلين وداد، شكرا. قال المدام خلص الفيلم على الRT ومحمود عبد العزيز أخذها لنادية الجندي. الله لا يوفقك يا وداد، الله لا يوفقك يا وداد. أبو الهنا المكبر، أبو الهنا المكبر، سامحنا وانت الوزير، سامحنا وانت الوزير. أبو الهنا المكبر، أبو الهنا المكبر، سامحنا وانت الوزير، سامحنا وانت الوزير. يا ابني بس بس، أنا ما بحب مشاهد بداع، تفضلوا لشغلكم يلا. أبو الهنا، أبو الهنا، أبو الهنا، أبو الهنا المكبر. على مديرية الشؤون الورقية. ايه الو، ايه امي، هلا هلا. ايه والله ما شو بدي اعمل يعني، هلكان تعبان، شو بدي اسوي؟ يا ريت يا امي توطي المسجلة شوي، ما عم اسمعك منيح. ايه لا كاسة شو؟ محلاية. الله يحلي ايامك يا امي. ايه والله عندي 4 تليفونات هون ما بعرف. شو مين؟ عم اقول لك سميحة خانم بتسلم عليك، قال بدها تليفون تاني. سلامة فهمك ابو الهنا، سميحة خانم اشغالها كثيرة ومحبينها كتار وافضالها سابقة. الله يكرمك تقبر قلبي. وام سناء يعني حاكتني مشان ابنها، بركة بتتحش ليا بشي وظيفة، حاكم المسكين صار له 5 سنين راقد من دايرة لدايرة، وكل واحد بلهوشه شكل. لك شو مين ام سناء؟ ام سناء اللي بتخربط فيها وبتقلي ام اديب خالتي لا مو ايوه هي بذاتها. شو؟ عندك اجتماع مدراء تقبرني؟ روح الله يعلي مراتبك وينصرك على كل من يعاديك. يقبرني قال سلمي لي على خالتي سميحة خانم. ايه تقبرني وهي بتسلم عليك، هي كانت بدها تحكي معك. ايه ماشي مع السلامة تقبرني. قال عنده اجتماع لم المدراء مشان يجتمعوا. ايه منيح. أنا جماعتكم باعتباركم رؤساء أقسام بهالوزارة لأسمع منكم كيف ماشية أمور الوزارة، لكن بدون ما أسمع ومن نظرة واحدة عرفت أنه أمور الوزارة تعيسة. ولك كيفن ماشية أمور الوزارة كيفن؟ أنا بستغرب وينه عباس؟ أنا سيادة الوزير. تبع ملقا. ملأ السنابل تنحني بتواضع، والفارغات رؤوسهن شوامخ. لا تعال انت شهم، انت تعال تعال شوف، تعال انت انسان عظيم. انا بهنيك يا ابني. واقف شوف، واقف واقف كمان، هذا اخر شيء عندك؟ شوف شوف انا شوف، انت انسان شهم يا ابني، كثير شهم. شو بيشتغل هذاك؟ هذا مدير عندي سيادة الوزير. روح وقف لي جنبه لشوف، اعطيه لي قياس. هلا هذا الشهم، هذا الرجل الشهم. نعم سيدي. عم يقوم بوظيفته منيح؟ نعم سيدي. عم يقوم بواجبه منيح؟ نعم سيدي. مقصر شيء؟ لا ابدا سيدي. طالما هذا الطول كافي ليقوم بواجبه ووظيفته، لشو هذاك الطول؟ مشان شو؟ ليش لك يا ابني إذا كان هذا الطول كافي الوظيفة، ليش عم تجوا بالطول الكامل؟ لشو الهدر؟ إمتى بدنا نخلص الهدر بهالوزارة هاي؟ مش حرام عليكم؟ روح انت هذا شو بيشتغل هذا مدير الشؤون الاقتصادية يا سيدي. كثير اقتصادنا مفرع لحتى نتالي الطول. روح اعطيه القياس، روح اعطيه القياس والله العظيم. ايه كمان كمان لك يا ابني، هذا هو. من بكره الصبح بتوقف لي على باب الوزارة، ها فهمت؟ كل واحد مو على قياس بترجع لي اياه على البيت، انت مسؤول عن الاطوال بالوزارة. تفضل تفضل، تعال جنبي، تعال تعال. عظيم انت فظيع والله العظيم. شكرا. منين جايب هذا؟ سيدي. نعم. في إلي كلمة لو سمحتوا سيادتكم. تفضل تفضل. ما لا ما لا. السنابل تنحني. هي الكلمة خلاص، بس إذا هي الكلمة فهمتها ما عاد بدي، بس خلاص. إننا في وزارتنا نرحب بسيادتكم أجمل الترحيب، ونرجو في عهدكم الميمون أن تتطور وزارتنا وأنتم على رأسها. أنت محظوظ محظوظ بهالطول والله. لكن نرجع نشوف شو في قدامنا. حسب ما قريت على انه هون مخصص للوزير موضوع سيارات الوزارة، مخصص للوزير، الوزير يعني انا، 5 سيارات، مدير المالية سيارتان. شو بيحط كل رجل بسيارة؟ والله انتم مو فظيعين انتم. المهم مجموع سيارات الوزارة، سيارات المديرين بالوزارة 75 سيارة، بينما باص واحد لباقي كل الموظفين. معقول؟ لا لا ملا. وينه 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 مدير المرآة وينه؟ بلا أنا محمود، اسمي محمود سيادة الوزير. ايوه انا هذا الباص هون عم يكفي كل الموظفين هون؟ معطل الباص من 6 شهور، طالبين بواجي بس عم نستنى نتيجة المناقصة. البركة فيكم سيادة الوزير. لا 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 لا، حتى البواجي بدكم تدنوا نفسكم وتاخذوا عمولة. الله يسحب بواجيكم كلكم. المهم بس سيارات المدراء شغالة كلها؟ كلها سيادة الوزير. كلها شغالة. ها فظيع انت، فظيع انت. هلا ورايح قلتي لي؟ عم بدي اقول لك ليش ما قاطعتيني؟ شو بدها؟ امتى طلع؟ ما بعرف. ايوه الو وداد. ايه بالله لمرفت امين بالارتي. انت ابو برجو؟ نعم سيدي. انا مين؟ ولو ابو الهنا توكلنا. الوزير. تحياتي سيادة الوزير. وين السخانة؟ سيدي ما في، بطلناها بطلناها العادة. كل شيء تمام سيدي، كل شيء تمام. هي باسم مين؟ اسم سيادتكم سيدي. وانا داومت لحتى تحطني مداوم؟ هلا جيت سيدي. بتضل هون لازم. مع اللي لسه ما داوم. امرك سيدي. تفضل. إذا كل هدول لسه ما اجوا، مين مداوم؟ سيدي. رح نبدا جولتنا من عند ابو علي لنشوف على مين عم يتنصت. على مين عم تتنصت؟ غذاء عم تحكي مع سحر. شو الموضوع؟ مشان جوزها. شو اسمه جوزها؟ هشام. سمعنا لنشوف. احترامي سيدي. احترامك سيدي. ما عم تصدقوني مو؟ بكره فرجيكم بعيونكم. وين ابو اكرم ليحكي لكم كم مرة سافروا طيارات؟ شو بكم ما يكونوا مصدقين؟ ما لا تفتكروا صار وزير، لسه بس لاشوفه بدي نقره طيارة اول بالثانية كمان. لك شو بكم؟ شو في وراي؟ حبيبي ابن حلال، هلا كنت عم بحكي لهم كيف كنت تضربني كل طيارة اقوى من الثانية. احترامي سيدي. شفتوا؟ شفتوا ما قلت لكم؟ شفتوا؟ ولي أنا خايف سيدي، أنا بعرف بده يحط داب ودابي. نعم في مشكلة شخصية بيني وبينه من وقت اللي كان موظف. أي نعم سيدي، هذا التقرير اللي رقعته إياه ورفعته لسيادتكم. يعني ما خاف سيدي؟ طمن بالي سيدي، احترامي سيدي. تعال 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 تعال. كم سندويشة صرت آكل اليوم؟ 7. وين عم يروحوا؟ شو بتاكل لبرا؟ لا بشرب قازوز. أبو الهنا أبو الهنا. عاش عاش السيد الوزير أبو الهنا، توكلنا به. عاش عاش عاش. شكرا وستني عمرو، فضحتم. حاضر سيدي حاضر. أنا جاي زيارة سرية مفاجأة. حاضر سيدي. ما بدي حدا يدرى. حاضر. حبيت أعيدها لشوف بس بصوت واطي. عاش أوطى. عاش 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 السيد أبو الهنا، عاش السيد أبو الهنا، توكلنا بك. تخاف يا ابني، انا صحيح وزير بس بضل منكم واليكم والسلام عليكم. الله يرضى عليك بعقلي على الموظفين اجتماع عند الاستاذ مناف. حاضر وين استاذ؟ بالتالي معك 1000 ليرة. 1000 ليرة؟ قديش بدفترك، قديش لك عندي؟ المعازف. لا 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 يا ابني، لا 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 احكي، انا مو مثل بعض مسؤولين باخذ وبطنش، احكي. 450 ورقة. ال 500 خلي 50 لك. يا لطيف على المصيبة. شو اعطيني 500 ورقة، 500 ورقة واعطيني 1000، له معي 450. شو بدي سجل عليه؟ بس يا لطيف وزير. تفضلوا. شوف شو هذا اللي عم بيلزق لك يا ابني؟ عليك يا سيدي. خذها للاولاد يا ابني. حاضر سيدي. تفضلوا. أبدأ بالسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جميعكم يعلم أني خبير بمفاخيت هذه الدائرة التي ترعرعت فيها. هيك يا منى؟ نعم سيدي، نعم، ترعرعتم في مفاخيتها وترعرعنا في كنفكم نحن. لذلك آثرت أن أقوم بجولة التفقدية في الدائرة التي ترعرعت بها، التي ترعرعت بها، التي ترعرعت بها. قبل لما سمعت اسمه بالأخبار قلت يمكن اسم على اسم، لكن لما اجت السيارة واخذته اليوم عرفت انه هو. وهي 3 كيلو رز. بس بيني وبينها ابو الهنا صار له غاطط كم يوم، انا قلت يمكن مشان الحساب يعني. الله يلعن الشيطان، تعرف الواحد اوقات تجي افكار ما بعرف شلون، بس بدك الحقيقه ابو الهنا مو سهل، مو سهل بنوب. المهم يا ابو اسعد ما قلت لي شو بدي اعمل انا؟ بشو؟ لك ما حكيت لك لما اجتمعنا بلجنة البناية يوم الاثنين الماضي تلاسلنا أنا وأبو الهنا، ويعني أنا هلأ خايف لأم يعمل لي مشكلة بعد ما صار وزير. إيه؟ لك إيه عم بقول لك صار وزير. هو لا شو أنا ماني خايف. ليش لحتى خاف؟ صحيح أنا جبت له خصم 5%، بس هو يعني كان يتأخر، الحق عليه هو. شو بيعرفني؟ شو بيعرفني إنه بده يصير وزير يا وداد؟ منين رح يجي على بالي إنه الحكومة رح تنكش أصغر موظف عندي بالدائرة وتساوي وزير؟ وأنا كل يوم بيسمعوني في تبديلات، في تغييرات، في قال اسمي على طاولة الوزير، والناس بيسمعوني انه بدهم يطوطوا لي. ايه الطالعة والنازلة بدهم يطوطوا لي وصار وزير. شلون؟ كيف؟ تمام. لك شو هالحظ اللي له؟ قال ما له حظ لا يتعب ولا يشقى. يعدمني اياها الزهور، من ساعة ما شفتها ما شفت الخير. اخي كعبة مدور علي، لولاها هلا انا كنت مدير عام او شي شغله. مناف ومفيد احسن مني. آخ، إيه أنا بقبل كون عند منه بوفجي، ما بزعل. بدك بدبر حالي. أبو الهنا وزير ولي ولد. مرحبا سيران. أهلين تركي. قولي لي شو أعمل يا وداد؟ اتربطت إيدي. وصل بوكيه الورد أستاذ. دخلي يا رولا، دخلي. حاضر. لا وداد، لا هي رولا، ما عندي حدا. خليكي معي، خليكي معي هلا بفهمك. حلو أستاذ؟ إيه إيه منيح، كثير ظريف. بس وين اسمي؟ أستاذ هلا معلق كرت فيزيت عليه. إيه والله كروت الفيزيت وين محطوطين؟ بتدريش؟ بالتحتاني، بالتحتاني شوفوا أستاذ. ما في. أنا وينه؟ ما في. طيب اطلعي وهلا بنادي لك بلاقيهم بعطيك اياه. ماشي أستاذ، تفضل معي. الو وداد. لا هي رولا جايبه بوكيه الورد يلي رح ابعث له اياه باسمي. لك شو لمين؟ لابو الهنا. شبك؟ شو الصوب عندك؟ مشغل الدش بقى؟ طالع فيلم؟ لمين؟ لمحمود عبد العزيز ونور الشريف. هلا بلاش. احكي لي، احكي لي، احكي لي شو عم يصير؟ لا دهن واحد بالطين. ايه وبعت له اياه؟ لا لسه دخلت له اياه لآنسة رولا على غرفته وقال لها اتركي لي لاقي الكرت، كرته يعني حاكم مضيعه استاذ. كيف شفت لي اياه؟ انا كنت طلعت ورا الانسة رولا، نطيت بديك النطه كشفت المكتب، مكتبه وسع كثير. ولك اسماعيل عم بسألك عن البوكيت، كيف شفت لي البوكيت؟ مهول؟ مهول البوكيت استاذ، انت ما رح تبعت له مثل منه؟ والله يا اسماعيل ليك انا عم فكرها، الصراحة انا وابو الهنا ما كثير طيبات. استاذ ما بدها تفكير، انا لو كان معي 100 ورقة كنت هلا بعثت له بوكيت ورد. استاذ عفى الله عما مضى والواجب واجب، نحن اولاد اليوم، اسمع السيرة صحيح مالك فيها بس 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 يا اسماعيل، لا بقى تضل تقر يا اخي، يا لطيف شو بتقر؟ سوق. هي 2000 ليرة، بعاد بوكيت باسمي بوكيت باسمك. سوق، بكفوا؟ بكفوا استاذ بكفوا، بس ما فيني ارجع لك منهم لانه الورد غالي وحالتي حالة. بسيطة يا اسماعيل. سوق، هي 500 ليرة. بحتر فيها، اشتري شيء اغراض للاولاد. كبير كبير يا استاذ، كبير كبير. روح له يا لطيف، شو بتصرخ وبتعيط؟ قلتي لي اسمك عباس. عباس استاذ نسيت، انا بارعة. اي بارعة. عباس ذاك تبع ملقا. ملقا شو هاد؟ هي قرار شق طريق من الاوتوستراد لفيلا سيادة العميد. ايوه اصبح مع عدم موافقة رأسا. عدم الموافقة. بحب انا عدم الموافقة. استاذ والله العظيم. هي لسيادة العميد. ان شاء الله تكون لسيادة العريف. معقولة ولك يا بارعة؟ يعني أنا وافق على شق طريق يستفيد منه شخص واحد، بينما عندي 1000 ضيعة ما لهم طرقاتهم غيره. يلا يلا ولا وقفي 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 لك ولا راسا. هلا ألو أنو بدنا نرد يا بارعة؟ أنو اللي عم بيرن؟ أستاذ هذا والله بيعتار له اعتار إنه هلا كم أنو بدي رد عليه هذا. ألو يا ألو، نعم نعم، أيوه أنا سيادة الوزير. يا هلا يا هلا، الله يبارك فيك يا أخي. نعم، لا والله وظائف شغلة ما عنا، صعب لأنه عندي شي 1000 موظف ما لهم شغل يا حبيب قلبي. لك إذا أنا وزير ومالي شغل كيف بدي أقبل بلاوي جديدة؟ أي نعم، حاكي غير وزارة بركي بيدحشوا لك يا إن شاء الله. عرفتك والله عرفتك، لك يا أخي من صوتك عرفتك. أنا أصلا المنصب كله مالي سائل عنه. الله معك. نشوف غيره شو في عنا. وهذا طلب دفع فاتورة هاتف لمدير القسم الداخلي. والله العظيم يا بارعة، أنا أول يوم اللي بالوزارة راح يدوخوني لك يا بارعة. معقولة نص مليون ليرة فاتورة تليفون لدورة واحدة لرئيس قسم واحد عندي بهالوزارة؟ والله يقول لك عم إذا هذا قر بنص مليون ليرة إمتى عم يشتغل؟ معلش معلش، على كل حال بهمك امره ولا؟ ايه استاذ بهمني. تكرم عيونك وعيونه لك يا بارعه وعيون عباس، مع عدم الموافقة، وتصرف من رواتبه والبراني اللي عم يطلع له. شو حاطه كالونيا بارعه؟ كالونيا؟ استاذ كريستيان ديور مو كالونيا. كريس ايوه مين يعني كريستيان عباس يعني؟ لا شو عباس استاذ؟ برفان برفان يعني الوزارة ما عرفت غير عباس لهلا. كبارحة اوقات انا لما عم يرن التليفون ما عم بعرف على انه بدي جاوب، ليش حاطين 4 بس؟ استاذ هدول الأربعة خاصة فيكم، لما بتكون عم تحكي على هاد واجاك مكالمة بيعطوك هاد. ايوه، واذا عم بحكي على هاد وهاد اجى مكالمة بيعطوني على هاد، اذا بيعطوني. طيب اذا عم بحكي على هاد كيف بدي احكي مع واحد ثاني يعني؟ ما معقول. الله انت بارعة يا بارعة، انت بارعة. على كل حال الله يرضى عليك يا بارعة. خليهم بكره يشيلوا هالاربع تليفونات يخلوا لي تليفون واحد وركبوا لي واحد ببيت ابو الهنا توكلنا، واثنين رجعوهم على المواصلات. استاذ البريد. والله اذا كان البريد كله هيك من هالنمره ولك يا بارعه. انا هلا مضطر روح اعمل جولة بمديريات الوزارة، فخلي يجهزوا لي السيارة. الله يرضى عليك يا بارعه. بارعه بارعه، لا لا بارعه، انت ملعونة بارعه. ايه لا لا، وضرب محمود عبد العزيز. لا وداد، ما قلتي لي لهم كانوا صحبي على شط البحر. ايه الحامل الشنطة. لا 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 لا. ايه استاذ أقولها بس. ايه استاذ، مو شايفتيني عم تابع الفيلم بس؟ ايه لا قوصوا استاذ، خلص الفيلم يعني. طيب اقلبي على تونس وداد، على تونس، شوفي لي شو فيها. استاذ ما فيها شيء. طيب على المغرب كمان ما فيها شيء. طيب دوري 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 ورجعي اتصلي فيي، عم استناكي. شو لا لسه كل ساعة والتانية بتنطي لي، مالك شايفتيني مركب الدش جديد وما فرحت فيه، شو في؟ استاذ اتصلت سكرتيرة السيد الوزير وقالت انه السيد الوزير جاي جولة تفتيشية لعنا لهون على الدايرة. راسي. تفضل. لا لسه ما داوم، بعتنا له سيارة تجيبه بيته، عطوني العنوان بس ما عرفت وين. ايه لحظة لحظة لدور لك عليه. هلا كان قدامي بس بحارة بعيدة. ايه لا لسه ما عرفنا عنه شيء، بس قالوا انه كان موظف عنا. انا لا تخافي علي حبيبتي، انا بضل ثابتة هون. صار مارر علي 6 وزراء وانا بعدني محلي. انسه حط الاوضاع، حطهم بالممر. حاضر. اي خلود، لا عم يسالوني وين يحطوا بوكيهات الورد. لكن حبيبتي هلا بيكتروا المحبين والشاطر بده يبيض وش. اي تعي شوفي، تعي شوفي الوزارة مقلوبة قلبه من الصبح. لك هالقصة تعودنا عليها، ما عاد جديدة. ايه صباح الورد انسه بارعه. اهلين وليد، شو عرفت شيء؟ ايه شو عرفت شيء؟ عرفت كل شيء. ايه خلود، بعدين بحاكيكي. لا لسه ما وصل، بس في شغله ضرورية كثير. ايه مع السلامة. ايه وليد احكي لي، عود ليش واقف؟ يا ستي اول شيء كان موظف صغير عندنا هون بالوزارة. هي بعرفها، هات غيرها. وحيد لامه، متجوز وما عنده اولاد. يعني ما بيجي؟ ايش بعرفني؟ يعني انا كشفت عليه، بس رفيقي قال لي انه عم ياخذ دواء مشان الخلفي، بس لهلا الله ما طعم. طيب وقول لي مسموعياته؟ دغري، رجال دغري، من بيته لشغلة ومن شغله لبيته. ايه. إيه شو ايه؟ بس. وحضرتك جاي فرحان؟ هاي المعلومات عرفتها عن طريق الهاتف بس، لكن رفيقي اللي نقل لي كل هالاخبار وعدني اليوم بعد الظهر، ومنه رح افهم لك كل شيء. الو، وصل؟ يلا وليد، وصل وصل سيادة الوزير. تفضلي. ملأ السنابل تنحني بتواضع. تواضع. تواضع، نعم سيدي. ملأ السنابل تنحني بتواضع، والفارغات رؤوسهن رؤوسهن. رؤوسهن، نعم سيدي. ملأ. ملأ السنابل تنحني بتواضع ضعين. ضعين، نعم سيدي، نعم. ملأ. ملأ السنابل تنحني بتواضع، والفارغات رؤوسهن سهن شوامخ. سهن شوامخ، نعم سيدي. سهن شوامخ. سهن نعم سيدي. سهن شوامخ. سهن شوامخ، نعم. ملأ. ملأ السنابل تنحني بتواضع، والفارغات رؤوسهن شوامخ. شو اسمك انت؟ عباس سيدي، عباس. ملأ. ملأ السنابل تنحني بتواضع. عباس شو؟ عباس، عباس سيدي. ملأ. ملأ السنابل تنحني بتواضع. شو بتشتغل هون؟ مدير الشؤون الإدارية سيدي. ملأ. ملأ السنابل تنحني بتواضع. قديش صار ماضي من الدوام على ملأ؟ سيدي. من وين؟ سيدي مدراء الوزراء سيدي. بتحب تتعرف عليهم سيدي؟ تفضل سيدي، شرفوا شرفوا سيدي. استاذ مدير الحركة سيدي. حركة. حركة سيدي. حركة. حركة سيدي. الاستاذ وليد يا سيدي. وينه؟ ليكو سيدي. لشو هالطول كله لك يا ابني؟ شوف على هالطول وعايش ومبتسم للحياة. توطي وطي وطي كمان. هذا الإسراف والتبذير بالدوائر ما بقى بدي إياه، كلكم بطول هالشام هذا، كلكم بطول هالشام. تفضلوا. نعم. أستاذ مدير المرآب سيدي. مرآب. مرآب، نعم سيدي. مرآب. مرآب، نعم سيدي. أستاذ مدير العلاقات العامة سيدي. علاقات عامة. نعم سيدي، عامة. مدير الشؤون المالية يا سيدي. مالية. مالية يا سيدي، مالية. رئيس الديوان يا سيدي. ديوان. ديوان، نعم سيدي. سيدي مدير القانونية يا سيدي. نية. نونية. نونية، نعم سيدي، نعم سيدي. أبو سمير سيدي، أبو سمير. سمير. الخبير يا سيدي. هذا كثير جائر. الخبير. وطي وطي وطي. شلاين شلاين شلاين. هايل هايل. بدي إعراب. إعراب شو سيدي؟ أول كلمة. ملأ. ملأ. شو ملأ؟ ملأ. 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 فعل ناقص. ملأ. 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 جزم. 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 ملأ. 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 ملأ السنابل تنحني بتواضع، والفارغات، الفارغات رؤوسهن. جوانحه. أنا ما بيهمني شو بتشتغلون، بيهمني إعراض ملقا قبل نهاية الدوام. عندي إياه أهم من كل شيء بتشتغلون. نعم سيدي، نعم سيدي. من هذه؟ بارعة يا سيدي. من هذه؟ بارعة يا سيدي. المكتب بانتظارك، تفضل. إن شاء الله إلهي دايمة، والله يعلي لك مراتبه كمان وكمان. اختي ام رامي تقبريني هون مختصر خانم، لهون لهون الحديث. ايه شايفتها. ليك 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 على يميني. شايفتها تقبريني، شايفتها. ريته ألف مبروك إن شاء الله، إذا خيل عينه بيستاهل تقله. إلك كان بيستاهل، إيه والله زينة شباب الحارة. شوفي اختي أنا نادرة على قلبي 7 أيام ضل واقفة فيهم ليلا نهارا، والحمد لله رح أوفيهم لك ألف الحمد لله يا رب. يلا دعونا شوي، خلينا غنينا شي غنية. يلا غنينا غنية، غنينا والله مرشحة. معلش والله ما حدا عليها. يلا يلا يلا. ميل يا غزيل، ميل يا غزيل، ميل. ميل يا غزيل، ميل يا غزيل، ميل. ايوه ميل لك ميولي، ميل لك ايولي. ايوه ميل لك ميولي. ايوه ميل لك ايولي. نسقك فنجان قهوة، ميل. نعمل لك تبولة، ميل. فنجان قهوة، ميل. نعمل لك تبولة. ايوه نعمل لك يا غزيل، يا غزيل. يا غزيل، يا غزيل. دايما بالخير، صحتين وهنا. عبال ما نشربها لما بيصير ابو الهنا رئيس وزارة. لا حبيبتي كفينا وزير، ايش مفكرة الوزارة يعني هيك شغلة سهلة وهينة؟ لا ها؟ ان شاء الله الجمعة على خير. اهلا وسهلا استاذ. اهلا، تفضلي تفضلي. ان شاء الله جايين تباركوا للست ام الخير. مبروك مدام. الله يبارك فيك، يعني بالحقيقة هو ابو الهنا ما كان. انا قصدي مبروك الك. اللي انا؟ طبعا قررت الإدارة تعيينك مديرة إدارية للدائرة. ايه؟ ملفت أظهر انك انت اكفأ الموظفين لهذا المنصب. إيه شكرا كثير استاذ. عفوا عفوا. سلامي الحار للسيد الوزير. أنا بالأول نفس الرواية، فهمتي ولا ما فهمتي؟ ليش عم تصرخ؟ حبيبتي ما عم صرخ، أنا معلي صوتي مشان تسمعيني، شني واقف بعيد. بدك اختفي، بدك اختفي، لا ما هون دورنا، هون دورنا، هون ما دورنا، خلي هيك ركزنا. حبيبتي نحط علامات على الدروج اللي دورنا فيها. حبيبتي يعني دوري مثل العالم والناس، مو صخرة الشغلة، شوي شوي برواقتك دوري، وكل ورقة افتحيها، بركي ورقة لزقانة بورقة. يعني لو كان موجود كان بين بين كل هالوراق. بعدين تعال قلبي، قل لي لا ايش كل هالوراق؟ خلينا نكبهم. شلون؟ يعني خلينا نكبهم؟ بتعرفي هي شو معناتها خلينا نكبهم حبيبتي؟ معناتها إذا ضاع الوصل بيكون أنت اللي كاببتي، أنت مضوعتي، شنو أنا بحتفظ بكل ورقة عندي، ليش؟ لأنه إلا ما يجي يوم من الأيام وتلزم هاي الورقة. شايفة مثلا هي خرخورة؟ لك حبيبتي، لك هي الجريدة قديش قديمة. هي الجريدة وقت اللي أنا نجحت بالسرتفيكا، إيه لك شحوا اسمي أبو الهنا توكلنا. لك كله مخبي حبيبتي بيتزا. هلا مثل هي الجريدة لزمت إنه أرجيتك اسمي، لو ما كنت لقيتها ما موجودة كنت شلون بدي أرجيكي اسمي؟ مزبوط ولا لا حبيبتي؟ تتذكري خيره من 15 سنة حاكي لك أنا إنه اشتريت وقتها، مو اشتريت، دبرت قنينة، طبعا اشتري يعني بس دبرتها تدبير قنينة غاز لأمي، وقتها أناني غاز مثل هلا من 15 سنة بتكون هلا القنينة تختخت ليكي وصلة. ايه وش لزومه؟ كأنه هلا. أبو الهنا لما يكون الوصل عند أمك. يا رب تلاقي، يا رب تلاقي. وبالهنا قلتك تلاقي؟ اكيد اذا كان عندها ما بضيع، شلنا امي مرتبه خيره وانا طالع لامي. مش قصدك ابو الهنا؟ يا امي. شبك؟ لقيتي امي؟ ما بعرف، شوف هذا هو ابو الهنا. هو امي، هو الله يسلم الايدين، ما قلت لك عند امي ما بضيع شيء؟ انتوا ليش جايين نصاص الليالي؟ كنت استنى لبكره الصبح. والله يا امي ما اجاني صبور لاطمن على الوصل، شني نكدت البيت انا وخيره، إنا كنا نلاقيه عبس، قلنا لحالنا بجوز يكون عندك. يلا خيره امشي. عدو بكير. والله يا امي لازم فيق بكير مشان اكون بمقسم الهاتف مع دوام الموظفين مشان لحق اخذ دور. ايه تقبرني. يلا رضاك يا امي. خود. تصبحي على خير. مع السلامة، تصبحوا على خير. ديري بالك عليه خيره. قال حيركبوا له التليفون. قال. فرخورة. خرخورة حبيبتي. ايش في ايش في؟ حبيبتي قومي، مو شنو مو جايني نوم يعني، قومي سايريني شوي. عبود جاك شيء؟ لا انا عم جاك شيء. لك حبيبتي بكره حيركبوا لنا التليفون وكيف قدرانة تنامي ما عم بفهم انا. اتركني اتركني تلفانة. ما عدنا حبيبتي بحاجة لا ابو اسعد ولا غير ابو اسعد، راسا امي بتتصل فينا بتدق لنا لهون البيت، يعني بترفع امي السماعة بالبيت، بتدق الرقم، بيرن عنا، راسا انا برفع الو، لا برفع الو، اهلين يا امي، اهلين حبيبتي، عرفتك من رنتك يا امي. فهمتي كيف خير؟ صحيح خير. وعلى ذكر ابو اسعد، اليوم انا وراجع على البيت كانه لمحني، يعني انا عملت حالي ماني شايفه وطنشت، حطيت راسي بالارض ومشيت. ماني مصدق انت نقبض الجمعيه مشان نوفي دينته. يا خير حبيبتي، برايك حطوا على هي الكومودينا ولا على هديك؟ لا قلك بنحطه بالنص بيناتنا عشان بركي اجاكي اتصال بالليل او بدك تحكي مع حدا، هون بنحطه. خيره يا خيرو حبيبتي، خرخورة فيقي شوي. خيرو لا لا واقفي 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 واقفي، لا لا تقلبي حبيبتي، لسه ما حطيت طراحتي. تصبحي على خير. خيرو الو، غلطانين يا اخي، لا تزعجوا العالم بالليل، غلطان. ايش؟ بس ما تنسي خيره، يعني تدقي الاسماعيل مشان يعمل لي اجازه اليوم، واذا يعني كم مرة من ساعة لهلا قعدت لي اياها، خلص فهمت، بقول له يعمل لك اجازه اليوم، واذا سالني ليش بقول له انت بالمقصد مشان التليفون. شو بك يا خيرو، كنك نعسانه حبيبتي يعني؟ طبعا نعسانه، ليش خليتني انام انت؟ على طول هيك اذا انقرأت بشغله. على كل حال حبيبتي هلا تاخذي لك غفوه بالدائره، ومن هون للظهر باذن الله باذن الله يعني بيتركب التليفون بدق لك على الشغل بفيقك. okay حبيبي، يلا امشي. اللي ما له اسم بالقوائم يراجع مكتب العقود ويعمل مذكره. هذا شو؟ انت لسه ما اجى دورك، عم نركب 76 بس، احيط. تفضل حطنا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اعمل معروف، وين بلاقي اسمي يعني؟ شو اسمك انت؟ ابو الهنا توكلنا. توكلنا بالتاء، شوف لي اياه هنيك. شكرا، السلام عليكم. اهلين. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. مرق شيء معك بحرف الجيم اسمه ابو الهنا توكلنا يعني؟ انا اسمي مالي ملاقيه حتى لاقي اسمه. وشك على المكتب الفني، احيط. توكلنا. قاصد الطلب بالخزينة وقت احيط. اعمل معروف. وشك على المكتب الفني، احيط. يلا بالدور يا بالدور. على الدور. هات لشوف، اعطيني. مبروك، طلع لك تليفون، بدنا اكلة لبنية. ها؟ احيط. على المكتب الفني، احيط. بالدور. حبيبي عم نقول شوف اسمك بالقوائم وخذ رقمك وبوشك على مكتب العقود، احيط. طلعت على اسمي بالجداول ما لقيته لا بالتاء ولا بالجيم. إيه معناتها ما اجى دورك. مع انه يعني نحن من جماعة ال 76 يعني طلبي مبسوط. هلا شفته بالتاء وما لقيته؟ كله ما لقيته. طيب اذا عندك مشوار روح اقضيه وارجع، بكون شفت لك الطلب. معلش مستنى هون. اصبح روح استنى هنيك. بس يعني شغلتنا بتطول يعني. شو شايفنا عم نلعب عم نشتغل لك حبيبي، احط على الحيط لهنيك. ليش وعدت مرتي يعني انه اول ما بتركب تليفون دق لها على الشغل فيا. ولك بدق لها بدق لها، احط هنيك. خلص شكرا. اهلا حيدر. مرحبا. مبروك. طالع لك التليفون. تسلموا. بدنا اكلة كبه ها؟ على راسي. وهي بوسه.